هنشغل جوجل بلاي على هواوي ميت 6 برو. طبعا الجهاز مفيهوش خدمات جوجل، يعني لا فيه سناب شات شغال ولا يوتيوب شغال ولا اي حاجه محتاجه خدمات جوجل. كل اللي هنعمله هننزل الابلكيشن ده، الفولدر ده موجود على الرابط هنا. بعدين بنفك الضغط، هناخد الملفات دي على تايب سي فلاشة، هنوصلها ندفع الفلاشة. ادي الملف ده طبعا، وعندنا الملفات اللي احنا ركناها اللي هي جوجل و هواوي. كوبي هننسخها على الجهاز ونعمل بيست هنا. طبعا الملفات موجودة قبل كده، هنعمل ايه سكيب خلاص. بعدين نرجع تاني للفلاشة، ندخل على يو اس بي، بعدين ندخل على هواوي، هنفك الضغط عنه، اكستراكت كرنت واللي موجود قبل كده اقول له يس. بعد ما نفك ندخل على الاعدادات، ندخل على سيستم، بعدين باك اب اندر ستور، ندخل باك اب اندر ستور، هناخد من الاكسترنال، ندخل يو اس بي، هيظهر لنا الباك اب ده، هنعمل له استعادة. لازم تكون دلوقتي متعلم عليهم. هتعمل استعادة، هتدخل الباسورد اللي هو ظاهر قدامك على الشاشة. أول ما تعمل استعادة هتطلع الشاشة بره، هيظهر لك البرنامجين دول. هنفتح البرنامج ده، نعمل اكتف كلها. اول ما يديك ايرور هنا هترستر الجهاز. دلوقتي الجهاز اشتغل، هندخل هنا نعمل يس الله. دلوقتي هينزل جوجل بلاي، خدمات جوجل وجوجل بلاي وكل شيء. هنعمل جو، واول برنامج انا منزله هينزل جوجل بلاي سيرفيس. هينزل جوجل بلاي، نزل جوجل بلاي سيرفيس، نعمل اوبن. طبعا بيطلب منك تدخل ايميل داخل وخالص، وتنزل كل البرامج اللي انت عايزها، سناب شات. كل الخدمات شغالة، مفيش اي مشكلة. هذا شفت قاعدين نسوي له قناه باليوتيوب. قاعد ايه؟ اباحي تنزل بالفيسبوك. جوجل بلاي. هو يسوي